أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. وليكتب وليكتب بينكم كاتب بالعدل. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. وليكتب بينكم كاتب وليكتب تب وليكتب بينكم كاتب كاتب بالعدل. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. وليكتب بينكم كاتب यहाँ قلنا नहीं है. وليك- وليكتب بينكم كاتب غلط है. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. وليكتب بينكم كاتب بالعدل. شابش. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب. وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن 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 يمل.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فإن كان الذي عليه الحق ضعيفا مم. ضعيفا فإن كان الذي فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل أو لا يستطيع أن يمل وفليملل للولي وليه بالعدل أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل أو لا يستطيع أن يمل وفليملل للولي وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم واستش واستشهدوا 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 شهيدين من رجالكم बेटा इधर तक काफी आयत बहुत बड़ी है। ये कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है, तो इधर ये तक पढ़ लेते हैं। जी ठीक है। दोबारा शुरू से पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين بدين إلى أجل مسمى فاكتبوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل
أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. أو لا يستطيع أن يمل هو أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. واستشهدوا شهيدين من من رجالكم. واستشهدوا شهيدين من رجالكم. واستشهدوا شهيدين من رجالكم.